عسلامة، مرحبا بكم في تيوس مرة أخرى وفي فيديو جديدة من les vidéos نتاع logiciel de contrôle d'accès ZKBio Access IVS، واللي باش نكملوا نحكيو فيها ان شاء الله على ال menu présence. Donc اليوم ان شاء الله نشوفوا معنا في ال menu présence، donc هنا donc schedule. Donc هنا في schedule هنا كيما تلقاو ال création نتاع les horaires نتاعنا. Donc هنا اول حاجة باش نبدا بها اللي هي ال timetable. Donc هنا ال timetable نقصدوا بها les horaires نتاعنا. Donc هنا باش نعمل add normal time. Donc انا باش نسميه هذايا double séance. Donc هنا début d'entrée نتاعنا باش نحطها 08. Donc ال sortie نكمل 18. Donc هنا début d'entrée نحط ساعة قبل يجي شكون يجي، par exemple 7 du matin. Donc هنا début de sortie en cas واحد يخرج قبل الوقت. Donc after work، donc هنا ال fin d'entrée نتاعنا مش نحط هنا، نزيد هنا ساعتين. Donc هنا ال fin d'entrée معناها مش تولي هنا 10، وال fin de sortie donc نتاعنا مش نحطها زاده كيف كيف، هنا مش نزيد ساعتين، نحطها 120 واللي مش تكون 8 نتاع الليل. Donc هنا le late، donc en cas انت تحب تتسمى هنا في les retards، donc مش يخصم من temps travaillé. اما اذا انت تحب تكونفيغوريها لنا وتتسامح في retard، par exemple نقولوا 15 minutes، donc هنا تولي تحط هنا le late 15 minutes. Donc هنا لازمنا نبوانتيو donc في الدخول وفي الخروج. Donc هنا اذا عندنا donc pause، temps تاع ال pause، donc pause نتاع الفطور par exemple، donc هنا مش ولي نحطها كونفيغوري هذا. Donc par exemple هنا نحطوها من نص نهار للماضي ساعة. Donc نحط هنا OK. Donc هنا double séance صارت لها création. Donc بعد نمشي لل shift. Donc هنا في shift مش تعمل création تاع l'horaire هذاك، مش وين نعيط له، donc selon période تاع سيمانه ولا نتاع mois. Donc هنا مش نفكتيوها. Donc هنا زاد كيف كيف مش نسمي double séance. Donc هنا ال unit مش نخدمو par week. Donc ال number، donc نحط ال number نتاعي. Donc هنا par exemple number 1، ال cycle نخدمو بال cycle بالجمعة. Donc 1، donc automatique. Donc هنا نحطو OK. Donc انا مش يخليك set time slot. Donc انا مش نعيط donc للوقت نتاعي. Donc انا في الوقت كما تشوفوا مش طلعنا double séance نتاعنا. Donc حط OK. Donc انا مش juste مش نحيو ال Sunday وال Saturday، donc سبت والأحد مش باش نفيكتيو فيهم من double séance، ونحط له OK. Donc انا كيما تشوفوا donc طلع لنا ال création تاع l'horaire نتاعنا. Donc بعد مش لازمنا نفيكتيو donc l'horaire هذايا donc لل personnel نتاعنا. Donc انا سيليكسيوني، donc انا نجمو زادا par département. Donc انت اذا سالت على روحك، donc الخدمة تمشي département، donc تسيليكسيوني département اذا عندهم نفس l'horaire. Donc انا مش نحط له، donc انا فما temporary schedule ولا cycle schedule. Donc انا مش نحطو cycle. Donc انا مش ولي تتعاود. Donc start time مش نحطوها par exemple من اليوم، نحطوها ان شاء الله حتى المارس. Donc انا قبل ما يوفر رمضان ان شاء الله. Donc بعد ولي نرجع لل timetable. Donc انا نجمو زاد نعملو création نتاع par exemple رمضان. Donc نحطوها 08 par exemple، نحطوها حتى شي 15. Donc انا donc معناش pause، نحط OK. Donc déjà تعديت، مازال عندنا بعد déjà هي زاد فما séance unique. Donc بعدها كيف كيف نرجع لل shift. Donc نرجع نعمل création تاع shift واحدة أخرى. Donc أنا مش نسميها زاد رمضان number 2، ال cycle 1. Donc أنا مش نخدمو par week كالعادة. Donc نحط OK. Donc 1، donc نفكتي الوقت. Donc أنا مش نعيط أنا donc رمضان ونحطو OK. Donc وكيف كيف نفكتي ولا الايامات، donc من الاثنين للجمعة ونحيو النهارين نتاعنا. Donc انا زادا كيما تشوفوا بعد personnel schedule فما عندنا groupe schedule. Donc groupe schedule هنا en cas انت عندك groupe نتاع des stagiaires، donc باش تفكتي لهم في horaire وحدهم، باش تعطيهم horaire معين donc يخدموا بيه. Donc انا نجمو نعملو حنا création نتاع groupe، donc par exemple نسميه groupe stagiaires. Donc بعد كان عندنا des personnes donc تفكتيهم، وكيف كيف بعد donc تنجم تعطيهم انت ال planning نتاعك. Donc انا schedule détaillé en cas انت تحب تثبت donc شخص معين، donc l'horaire نتاعو كيفاش affecté. Donc par exemple نكليكيو على طار، donc هنا طلع لك déjà affecté له، donc عنده double séance تو قاعد يخدم بيه. Donc هذا كانت المنيو بتاعنا les horaires وال création تاع les horaires. تابعونا في الفيديوهات القادمين ان شاء الله باش نكملوا نحكيو فيهم على ما تبقى من المنيو هذايا.